السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي المشاهدين معنا في فقرة بيئتنا. تحدثنا في الفقرة السابقة عن مفهوم الخريف وعن أهمية البحر في تكوين السحب الخريفية، ولكن صعود المياه الباردة من قاع المحيط يصاحبها صعود الأغذية التي تتغذى عليها بعض الحيوانات مثل الحيوان الضخم الذي سنتحدث عنه اليوم برفقة مساعد المدرب عبد الله بحشوان. تابعونا. حسب العلماء يقولوا أنه هذا الحوت الأحدب أو الحوت الأحدب العربي مقيم في بحر العرب بما يزيد عن 6000 عام، وذلك يعزى إلى تقلب البحر وصعود القشريات والأغذية من قاع البحر، فعدم حاجة هذا الحوت الأحدب للهجرة مثل أقرانه. صحيح ما ذكرته أستاذ محمد. الحيتان الحدباء في العالم لها فترة هجرة للتوالد وأيضا للبحث عن الغذاء، بعكس الحيتان الحدباء العربية الموجودة عندنا والمسجلة عندنا مقيمة عندنا، فلذلك سميت بالحدباء العربية أو الحوت الأحدب العربي. فهذا الحوت مقيم ويتغذى في فترة الخريف لكون إنه الغذاء متوفر في فترة الخريف لنتيجة الانقلاب اللي يحصل في البحر اللي نسميه نحن ظاهرة البلانكتون، نسميها في لغة الغوص عندنا. وهذه الحيتان يعني سجلت أعدادها ولها متابعات من قبل المهتمين فيها، من قبل الجهات اللي هي مهتمة بالحوت الأحدب العربي. جميل، ولكن كم نوع من الحيتان موجود هنا في بحر العرب؟ حقيقة تزخر البحار العمانية بقرابة 19 نوع من الحيتان اللي تزور البحار العمانية، منها المقيم مثل الحوت الأحدب العربي وأنواع أخرى مثل الحوت الأزرق، حوت برايبلي، وعندنا حيتان أخرى. عندنا الحيتان البالينية اللي هي عديمة الأسنان مثل الحوت الأزرق والحوت الأحدب والحوت البرايبلي، هذه حيتان ما لها أسنان تتغذى على الأسماك الصغيرة والعوالق أيضا. أما بقية الحيتان الثانية 16 الأخرى هي من أنواع الحوت العنبر والمتواجدة في البحار العمانية. أيضا عندنا البحار العمانية تذكر تقريبا ب 14 نوع من أنواع الدلافين الموجودة عندنا المسجلة في السلطنة ولله الحمد. يعتبر الحوت الأحدب اللي هو الحوت المقيم في البحار العمانية لا يغادرها أبدا. نتوجه بالشكر لأخونا عبد الله بحشوان لإثرائنا بهذه المعلومات وبهذه الصور الخاصة والفيديوهات التي أكرمنا بها. شكرا أخوي عبد الله. أشكرك جزيل الشكر وأحسن بارك الله فيك.